عسلامة الناس الكل. جيتكم اليوم باش نعطيكم رأي في البغوص لي سونتر اللي سيرمون راكم شفتوها، دارت برشا على الفيسبوك. فما اللي شكرها، فما اللي ذمها، فما اللي عجبته، فما اللي ما عجبتوش، فما اللي ساعدته، فما زاد اللي ما ساعدتوش. دونك بالنسبه لي اني لاباغي هذه ساعدتني على الاخر ورتحتني على الاخر على الاخر على الاخر، بيسك اني شعري زايد. دونك ما نجمش ندوش، ما نجمش نغسلو مره بركه في الجمعة. دونك اوبليجي عليه باش نغسلو مرتين ولا اكثر ساعات كي يبدا في عندي مناسبة ولا حاجة. دونك نجبدو مرتين في الجمعة، ما نجمش نمشي مرتين الجمعة الحجامة بويسك سا كوت شير بارابور البودجي دون اتيديون باش تمشي دو فوا بار سومين للحجامة معناتها كل شهر. وثاني حاجة ما عنديش الوقت اني في وسط الجامعة تلقاني نقرا باش نروح ندوش وبعد نمشي الحجامة واسافوار قداش باش نقعد نستنى باش نجم نجبد شعري. دونك بها هي سي بلو براتيك على الاخر. تشدني نقعد معناتها اني ملول شعري كي دوبا مشريتها تحت كتافي بشوية. دونك نقعد بين 4 ساعة و4 دراج نجبد من بعد كيف شعري طويل توا نقعد بين نص ساعة وساعة غير ربع. اما نجبد في عقلي على الاخر جبدة تلقاها مزيانة، عبارة على جبدت في الحجامة. كي جيت نشريها بيان سور لقيت برشا باجات يبيعوا فيهم، ولقيت فما ميدين فرانس، ميدين ايطالي، ميدين شينا. لي بري زادا فاري. دونك اني جو بريفيري اني ناخو ميدين فرانس. سي بلو شير بارابور لكلكو مارك معناتها اللي اني ريتهم، خاطرش اني خديتها 59 دينار وقتها وهي سولدي. اني خديتها 59 نورمالمون هي 69. ومن بعد ما اني خديتها زادت تحت 49. من بعد كي تو حسب ما شفت اني اخر مرة في 59 دينار قعدت كيما اني شريتها. او سير اني ريتها وصل حتى ريت باجي با فيهم 35 دينار. دونك ما عنديش حتى فكرة يذوق مع الكاليتي نتاع لاباري نتاعهم. باغ كونطخ هذوما نتاع برومو ماكس ديجا حتى الباج فيسبوك نتاعهم برومو ماكس زاده كيف كيف ديجا مطبوعة عليها، مطبوعة على لاباري كيما تشوفوا. بون هما يستحقوش باش نعمل لهم بوبليسيتي على خاطرش في اوت عدمت لي. انا خديتها في نوفمبر وقتها وهي في اوت عدمت لي قبل عام وهما عاملين غارونتي عام. دونك كلمتهم قلت لهم، قالوا لي ابعث لنا ورقه الغارونتي. بعثت لهم ورقه الغارونتي ولا ما عادش يجاوبوني. كي شديت معهم الصحيح ولا قالوا لي كيف سيرفيس كليون يبدا ديسپونيبل تا يكلموك. بيان سور ما كلمونيش. دونك وليت هزيت بويسك اني نستعمل فيها برشا، وليت هزيتها وحدي للصلاح. اوغوزمون طلعت حكايه فارغه. هو لهنا كاين فما بارتي موبيل نتاع الخيط اللي هي تخلي الخيط يتحرك كي تبدا تجبد بيها كل شيء. من خي جوست ورا نحالي البارتي هيكية والحملي الخيط ديريكتومون في لاباري. او ما قلقتنيش الحكايه جمله معناتها قعدت لي نجم بويسك الخيط طويل معناتها قعدت لي براتيك ونجم نحركها وما فماش مشكله معناتها. بالنسبه اللي قاعد مثلي وقتها كي اني ديكو اني نحلها ونبدا نستعمل فيها اقل تحريكه تتسكر. وبعد كي وليت ديك نحلها المقلات السوداء هذيك وقت حدفوا فيها وطلعت حكايه ماس جو كخوا في الخيط لهنا ما نعرفش اكزاكتومون شنو. اما مشكله في الخيط اللي كيما قلت لكم من ناحيه نحالي صالح البارتي موبيل ولحمها في لاباري ورجعت تخدم. بالنسبه لي اني ريتهم وقتها كي جيت نشري ريت لي كومونتير ما همش يشكروا فيها على خاطركشي قالوا هذوما الكعبر هذوما نتاعها يتيحوا بالحق هما يتيحوا. ديجا كيما تشوفوا هنا عندي كعبات طايحين. اما مش كيما هما يقولوا معناتها هما قالوا هذوكم اللي يعملوا السخانه الكل سي با فغي خاطر هو شري غير يطلع من اللوطه. هذوما جوست معمولين باش تلقاهم يبداو يدو هما ديجا كيما تشوفوا هكا رطبين ويتحركوا. دونك جوست باش تبدا هكا ما توجعش كي تبدا تجبد وكل ما راسك ما تنزلش على راسك وما يوجعكش. يتيحوا على خاطركشي. انت ديجا لازم قبل ما تستعملها يكون شعرك شايح ما تشيحوا باستشواغ وبعد كي تخلصوا. كي يبدا انت شعرك مش مخلص بالكدا وكل ساعه تتقوى عليهم اكل كعبات يتيحوا بليسك هما ياسن معناتها فراجيل معناتها
هكا يتحركوا كل شيء. دونك قال انت كي تقوا عليهم باش تطيح، اما ما ياثروش الجمله، تقعد تجبد بالكدا وتقعد التمبيراتور نتاعها نفسها هي التمبيراتور نتاعها ماكسيموم 230 دوغري. وبيان سور انت تنجم تتحكم فيها، عندك من هونية تزيد وتنقص بلوس موا. دونك ما تاثر الجمله. هاني تعلمت معناتها وليت نرد بالي اكثر كي من ساعات، خاطر شي كي تلقاه هكا شويه مش مخلص نتخاو عليه شويه يطيحوا، وليت نرد بالي اكثر باش ما يزيدوش يطيحوا لي اكثر كعبيت وكاو. بالنسبه لي يعني كيما قلت لكم شعري خفيف وزايد وطويل ماهوش قصير معناتها، وساعدتني برشا سافا. بالنسبه للبرودوي اللي اني نستعمل فيهم معاها معناتها اللي هما ساعدوني معاها يسهلوا لي كي نجيب باش نجبد، اللي هما نستعمل في الشامبوان كوكونات واتر اللي هو من غارنيer فريكتيس. شامبوان هذايا نورمالمون هو للشعر المزيت، لي غاسين نتاعو مزيتين ولي بوانت نتاعو شايحين. باغ الحقيقه معناتها ما نحاليش الزيت، شعري قاد يزيت لي معناتها، وقعدت نفس الحكايه ندوش مرتين في الجمعه وكل شيء. اما لقيته معناتها حاجه باهيه انه هو مع الشامبوان هذايا من غارنيer فريكتيس مع لابري شامبوان سايوس هذايا يعطي افي فوليوم كيما تشوفوا، وهذايا للشعر الخفيف والضعيف. دونك ما بعضهم هذوما يخلوا لي شعري ارطب على الاخر. دونك ديكو نبدا نشبت شعري فيسع فيسع معناتها فيسع فيسع شعري يهبط، فيسع فيسع يتجبد، ما يتعبنيش، يبدا هكا عنده بريونس و معناتها يبدا يظهر محلاه، ما يقلقنيش، ما يبداش كشاح، ما يبداش كالمقطع. دونك مع بعضهم يسهلوا لي برشا كي نبدا نجبد بالبوس هذيا. دونك بون اسافوار، فما شكون شعره شايح، فما شكون شعره زايد. بون بالنسبه اللي شعرهم يزيد كيفي ننصحهم باش يستعملوها يستعملوا لي برودوي هذوما مع البروس ليسانت. نورمالمون سي تو، قلت لكم كل شيء. بيان سور كان عندكم دي كيستيون تنجموا تسالوهم لي في لي كومونتير، ان شاء الله نجاوبكم. وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. باي باي.